السلام عليكم، مرحبا بكم. هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم كامل بخير وعلى خير. نروحوا نبداو بسم الله على بركة الله في وصفه المشوك. عندي هنايا 250 غرام تاع la margarine تكون بدرجة حرارة الغرفة. نضيف لها هنايا نص كاس تاع sucre glace. غادي نزيد عليهم 3 صفار تاع البيض، والبياض نخليه حتى لاخر الوصفة نستخدمه. غادي نضيف هنايا la vanille، كيما تنجموا تزيدوا مبشور تاع الليمون، لكم الاختيار. نخلط كامل هاد المكونات مع بعضهم حتى نتحصلوا على قوام يكون كريمي. في هذه المرحلة غادي نضيف له هنايا كاس تاع كوكاو يكون محمص ومطحون. غادي ندير هنا مغرف صغيرة تاع خميره الحلويات، ونقعد نضيف في الفرينة تدريجيا حتى نلم العجينة. ما تخلوش العجينة تاعكم تكون قاصحة ولا تيبس باش ما يجيكمش المشوك تاعكم يابس. نلم هنا العجينة مليح مليح، تجي حوالي 3 كؤوس ولا 3 كؤوس ونص على حسب النوعية تاع الفرينة لا تشرب ولا لا. نلم هنايا العجينة تاعي ونخليها طرية. هذا هو القوام تاع العجين. نجي هنايا نديرها كريات، نسيي كيفاش نديرها تكون متساوية الحجم، نديرهم كاع كيف كيف. هذاك بياض البيض اللي احتفظت به من قبل غادي ندير فيه هذوك الكريات ومن بعد نرمدهم في الكوكاو. طريقه سهلة وصدقوني تجي وصفه بزاف بنينه. نجي هنا نرمدهم وندخلها الفرن طيب على 180 درجه. كي تتحمر، انا هنا طيبتها ب les caissettes، كي تتحمر غادي نجي هنا نعسلها ونديكوريها ب les cerises. وهذه هي النتيجة النهائية. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما بقى لي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.